حتى نحن مجروحين زاد، ما ربحنا حتى ماتش وما سجلنا حتى هدف الا المباراة اللي فاتت. donc اكيد ماتش باش يكون صعيب على les deux équipes. الحمد لله نحن حضرنا pratiquement جمعه كامله، نعرفوا نقاط قوة الترجي والضعف نتاعها. عملنا style de jeu bloc باهي برشا، ما عاوناش برشا في offensivement، لكن ربحنا un point كيما كنا نجموا نخسروا vu انه ضيعت l'Espérance penalty. الحمد لله على l'effort، على l'état d'esprit نتاع الاولاد الكل، 90 دقيقة واكثر معناها كنا موجودين وحافظنا على عذار الشباك نتاعنا وخرجنا ب un point من رادس اللي ما كانتش سهلة اليوم. والحمد لله ان شاء الله تعاوننا في باقي المشوار ان شاء الله. والله الاولاد الكل بصراحة كي نشوف l'effort نتاعهم، كي نشوف الناس الكل كيفاش تعبين، surtout في ال mi-temps. نحن تعدينا بجمعه معناها فيها برشا stress، دخلنا stage على بكري، حبينا نلموا بعضنا اكثر، قعدنا نحكي مع بعضنا، لازمنا نزيدوا ما عندنا. الماتشات اللي تعداو الكل statistiquement باهيين، كنا باهيين، لكن ما فماش ال concrétisation قدام ال cage. اليوم كيف كيف زاد ما حضرتش، لكن عجبتني برشا l'état d'esprit، وهذاك هو اللي لازم يكون معناها في les matchs الصعاب هذوما، بحكم الاولاد معناها معدل الاعمار pratiquement 23 ans، صغار برشا. Pression كبيرة برشا معناها في رادس، تعرف l'Espérance مجروحه. الاولاد ظهروا معناها caractère قوي برشا، فما برشا sang-froid، وهذا ما يكبرهم ويزيد يخليهم معناها يخدموا ويكونوا اكثر décisifs. السيزو بصراحه، السيزو كانت كي نغزر الكره ونشوف فيها معناها كيفاش يضربها، عرفتها باش تجي مليانه، قلت ان شاء الله معناها ما تجيش à côté، معناها في angle من les angles، خاطر ما نجم نعمل حتى شيء. جات في ال trajectoire نتاعي. الحمد لله معناها كي يبدا المخ مركز البدن يجاوب. Parade جات في وقتها. L'effort اللي عملوه الاولاد الكل ما مشاش حرام معناها في الاكسيون هذيك، كانت نجم l'Espérance تفوز علينا à part ال penalty اللي ضاعت. احنا نزيدوا نخدموا القدام خاطر مازلنا ما ربحناش، مازلنا متعادلين، معناها تعادلنا un point، باهيه ال motivation، وان شاء الله تعاوننا باش نخدموا قدام ان شاء الله. الجمهور نتاعنا متغشى علينا برشا، ما رانا نحن نخدموا، قاعدين نخدموا، قاعدين نعملوا في برشا efforts، برشا تعب، معناها نعرفوا les résultats هذوما ما يخليوش الانسان يكون à l'aise وينجم يلعب معناها في l'état نتاعو هو. الحمد لله، الحمد لله معناها état d'esprit باهيه برشا. انا هذه اللي عجبتني، انه الناس الكل تدافع، الناس الكل تهاجم، الناس الكل تشجع لبعضها، اللي يغلط يعاون صاحبه، وهذا هو l'esprit de groupe، هذا هو اللي نجحنا وهذا اللي خلينا في الماتشات الجايين نلعبوا مرتاحين.